واحد السلام عليكم. بغينا اليوم نشاركوا معكم حتى حنايا بحالنا بحال بنادم في واحد القصة ديال اعطيني صاكي. اعطيني صاكي، اش غنقول لك الزينة ولا الداوديه، الله يعطي لامك العين شي 20 عام ديال الحبس. شي انتيا قلتي اعطيني صاكي، شي البنات الصغيرة شنو دارت؟ والغريب في الامر الشي البنات الشرفات شنو داروا؟ البنات اللي بغيتي تعلميهم التسلقيط تنشوفوهم، والبنات اللي معلمينهم والديهم التربية حسنه راهم باينين. ودابا نتيا شنو تتسناي ولا شنو باغا ولا شي لعبه بحال هكا؟ شنو ما فهمناش فيك هاد الاغنية، واش بغيتي ترزقي منا وانت تترزقي؟ بركة من التبهديل. ولكن راه هادشي كامل جبداتو هاد الصارة. نسيتي ايام كزينه في لافولك في الرباط، صافي وليتي تمشي تهضري بحال شي دولة، وفي الاخر نايضين دوك صحاب الجمعيات يقول لي حقا والواد سميتو سمير غادي نديرو ما عنديش نديرو، واك على عبد الحق، على عبد الحق قال لك غادي ندافعوا عليها. تدافعوا عليها كانت تجادي ولاد الكلاب، الله ينعطي الله يسلمكم العذاب. وهذا حارس السيارات وتتكيف هاد الجوان تيقول لكم وينعلوا الشيطان يا الكلاب الضالة، وديروا الصفحة على الرسول صلى الله عليه وسلم، وديروا الصفحة على المغرب، وديروا الصفحة على الصحراء المغربية، وديروا الصفحة على شوهتكم اللي تشوهتوا للملك مشى يصلي في الفجر لقى 10 الناس. وناري يا ناري فين غاديين مساخيط ومكحلينا، ولا بقى شي بروتوكول وشي حقره بعضياتنا ارا بالرع. كل مرة شنو تيطلع حتى هاد الفنانين الله يعطينا بركتهم الله يتبعهم البلا. انت عادل الميلودي داك النهار هو والداودي تيتسابوا، في الاخر طلع معاهم هذاك يونس تا هو ما مغني ما استحمص فمو مهدوم وفي خدمة يوم دار حاله، في الاخر سمحوا لينا ما سمحوا لينا شوية هذا يتساب مع هذا. والله ينعطي اصلمكم العذاب يا الفنانة يا المغنيين اللي غير محترمين. اما الفنانة اللي تيحترموا البلاد وتيحترموا البشري، حنا الناس تنبغيوهم من كل الاعماق ديال القلب ديالنا، واللي ما تنحملوهمش الله يعطي لامهم البحر من هنا يمشيو. وبزاف واش قديتو نتوما مالكم؟ وها اللي داير عاوتاني شي جريدة الكترونية تيدير لنا حاله، وصافي تعرفوا تكتبوا جوج كلمات ولا تعرفوا تقولوا شي حاجة مقاده، راه ما تدوخوناش، حنا راه عايقين بكم، عايقين بكلشي، كلشي نصاب على العقول الضعيفة، وما نقدروا نقولوا لكم الا راه حنا الشعب عايقين بكم. وهذا حارس السيارات شي ال parking خاوي الجامع كذا، وهذاك دايز ما كاين ما يدار، قال لي واه راه نجيو نديرو فيديو نعيشو شي شوية اللحظة مع اخواننا المجاهدين الناس اللي في شكل. قال لي صفحة تنعاونوا المجاهدين ديال حماس، الله ينعل لكم الوالدين كاع اللي داير هاد الصفحة واللي داير j'aime في هاد الصفحة ديال مساندات داوديه. وهذه تنقول لكم نعلوا الشيطان، الله ينعل لكم الوالدين فيما كان شي منافق في هاد المملكة، وخصوصا الفنانة اللي مشهورين. وهذه دابا واحدة عاوتاني نايضه عندنا تقول لك سعيد الناصري تحرش بيا، ويلا لا تحرش بك تسري الفيلم ودازت عام عاد تحرش بك، ما تحرشش بك انت البارح ولا البارح ولا كذا ولا الفيلم، راه القضية فيها الطاقية. وانا راه ماشي مع سعيد الناصري، لان سعيد الناصري تا هو فنان نصاب بحالو بحال الاخرين، ولكن بنادم لا دازت على عام تتولي القضية ما فيهاش. ولكن هذه نصابه وبغات تشوهنا في هذه البلاد هذه بحال حنايا مطفرينو. والمهم تنبغيو نقولوا لكم الله يهديكم والله يطولنا في عمر كل واحد تيشرف هذه البلاد، خو في الرياضة في السياسة في كل شيء. تنقولوا ليه الله يرحم لك الوالدين. وهذه من حند حارس السيارات، وخصوصا على راسهم بدر هاري، تنقول ليه راه حنا معاك قلبا وقالبا، ومغاربه حتى الموت معاك، وديما يكونوا معاك كيف فرحتينا وفرحتي والدينا وفرحتي بلادنا وفرحتي امتنا، حنا معاك. انت يا دير اللي حبيتي، عندك حرية التعبير خويا، راك كابر في هولندا، وبنادم اللي تيتزايد عليك يمشي يتزايد على مو اللي والداه، لان بدر هاري وراه طايف مع دولة، نتوما اللي جالسين تتمثلوا عليه، وفي الاخر تتقولوا ليه ال gardien، في الاخر ما طلع لا gardien لا والو بنادم، وحتى لا ضرب gardien شنو فيها؟ حتى هذا بدر هاري عنده الحماية من عند الشعب، لانه اكثر من 100 KO، اكثر من 100 مرة النشيد الوطني غنى في الديار الاوروبية في العالم باسره، وفي الاخر تنشوفوه مع الرئيس الشيشاني. اش بغيتو؟ هذا message لكل قروده ديال البلاد، بالله راه الشيشان مستعمرة من عند الرواسه. يلا مرة يصيفط مليون دولار عند غزة، العز لولاد البلاد كيف ما بغا يكونوا، واللي تيشوه هاد البلاد الله ينعليه الوالدين، وخصوصا منهم بزاف. كل واحد تيهضر، قولوا لنا شي حاجة مفهومه اللي نستافدوا منك احنا كشعب. انا بعدا مكلخ واش غنستافد من شي لعيبة؟ الناس تتبقى تدوي بحال داك سكيزوفرينيا، وتيبقى يدوي دوي دوي، تيقول لك هو الحقيقة، ولكن المشكلة تيبقى يدير فيها بحال هو انا مناضل، هو راه تيناضل على ود اليوتيوب ودريهمات، مول الكاسكيطه نفس الديكور، صافي تشهرتوا في اليوتيوب ولا عندكم واحد القدر ديال المعجبين كذا، ماشي مشكل انكم تبقاو تدوروا بحال اللي كانت دارت واحد خيتي، واخا ما تنحملهاش وما عنديش مع هذيك ميسة، هذيك بقات تتكتب تتخالف باش تعرف، تتخالف تتعرف، ولكن واحد الوقيته شنو دارت؟ دارت واحد اللعيبة زويونه، هي ولات تتقدم نهار من هنا ومن هنا، مرة في البحر، مرة هنايا، مرة هادي، مرة هادي، مرة هادي، وهي غاده في الطاقية حتى لواحد النهار صافي وهي تمشي لديك شدا FM. والمهم تحية خويا الحسن مقدم البرنامج، برنامج الشعب، وهاديك من عند جوانو كارو ورقة تعطيها تبويقه او ربما يعطيك الثقة بشعار الله الوطن المريد. والله يحفظ كل مواطن شريف في هاد البلاد، والله يلقى كل قرض في هاد البلاد. وهذه هي الثانيتين الاخيرتين تنقولوا لكم العمل ديال خويا محمود والعمل ديال حارس السيارات ورا اللي دعيت على الشباط به، وتنقول لك الشباط الله يلقيها عليك، وانتخابات جاية، والتحيه بالكيران على الفوز ديالو. وهذه بخاطر جوان وقارو ورقة تعطي تبويقه، اما دكران رباط كازا مراكش. تحية بخشي مليكة السرساري، تنقول للشعب المغربي ما تنساوش خشي مليكة السرساري، الحرقة مجيد مشهورة، ما تتسناش من واحد يقول لها سميتها، وشوفوا من حالها وديروا جمعية على هاد البنت هادي، ماشي على الاغنية ديال عطيني صاكي. هاد البنت اللي تحرقات وضاعت وما تتسنى الصداقة، باغا تخدم، باغا شي حاجة ديرها باش تعيش، وراسها مرفوع كي كانت ديما. والتحيه لختي مليكة السرساري من عند وليدات حي يعقوب المنصور، البويتات ولاد حومتك، وعار الجار على الجار، وخاطر الجطروه حي يعقوب المنصور، البويتات، وبيدوان محمد العز.